je sais que tu sais, et tu sais que je sais. Et là, beaucoup de mes amis virtuels m'ont poussé à parler du café. حسابكم ما تعرفش القهوة، حسابكم أنا غشيم، الله يجيبك على خير. Alors, pour en parler, il fallait d'abord connaître beaucoup le café. Et j'en ai bu pas mal de café. Et je commence par le commencement. ملي خلقيت وكبرت شي شوية وكانت عندي 6 سنين و7 سنين، قد عمر شي شوية، كانت يما تتصوب القهوة وتنشوف داك المصيبة كحلة، حنا داك الساعة تنخاف من الكحل. وملي تجي تصوب القهوة تنقول لها شنو هذاك، تقول عندك تشرب بلا ترجع كحل يا وليدي. ايوا هذيك الساعة بديت تخاف من القهوة. وهي كيف كانت تصوب القهوة، كانت دير قهوة مطحونة، الله أعلم ذاك الوقت هي قهوة سميتها القهوة، بحال اللي تجبر دابا تتباع في لابلاج ديال الوداية ديال الرباط، تدير في واحد المقرج وتخليه باهي طبخي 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 ودير فيه السكر، والهدف من داك القهوة كتيشي وتدير فيه شوية ديال الماء صغار، والهدف من داك القهوة كتيشي باش تخلط مع الحليب، باش الحليب ما تيبقاش بيض تيلعلع هكذا، تيرجع شي شويه بغان ميتيسي. ايوا هذيك القهوه فعلا ماشي سي دو كافي. جات الايام بدينا تنمشيو نطلعوا الدراري وصعنا الليسي، بدينا تنلعبوا الكارطه، بدينا تنمشيو للقهوه شهرزاد في البطحه، او تنشربوا قهوه مهرسه تيعيطوا لها قهوه حليب. داك الحليب تيدير لك شي جغيمه ديال القهوه والدنيا ماشيه. جات الايام وطلعنا للكليه ديال الطب، او في الكليه ديال الطب هذيك الساعه بدا تيقول لك ان كافي، ان كافي اكسبريس. ان كافي اكسبريس يغزل لي ذاتي، تنكبو فيه السكر او تنزيدو فيه شي شويه ديال الحليب. ايوا بدينا تنشوفو كافي كاسي، كافي اولي، كافي كريم، هاد الاسماء كلها تتصوت في القهاوي حنا عايشين. وفوقاش عاد عرفت القهوه، فوقاش عرفتها عام 65 66 حتى العام 70. و سي بور سولا كو جو فودري ان بارلي اجوردي، لانه تما فين تعلمت القهوه بفضل واحد السيد الله يرحمه ودار الحق، وكنت نحترمو تيحترمني بزاف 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 ماشي قليل، هو السي عبد الله المالقي، un fin connaisseur du café, un musulman pieux à 100%, un avocat, un magistrat, duquel ma fille a hérité ce service de café. Et elle a hérité aussi ces tasses de café, et elle me les a apportées en me disant, papa, ça ne peut être que pour toi. C'était les tasses où prenait le café feu c'est Abdullah al-Malqi. Allah yarhamou bi rahmatillah. Alors pourquoi je voulais en parler? Tout simplement parce qu'il y avait là chez lui, quand j'ai fait connaissance avec lui, il y avait chez lui la cérémonie du café. تجي وتنزلوا له بسلامة خيرك داك البوطه الغاز قدامه من بعد الغداء مع جوج ديال العشيه، وتنزل بهاد البيعه والشريه الى يومنا هذا مازال تنصلحها ومازال فيها القهوه. ها هي هو هذا، ومازال تنشرب منها القهوه. تيصوب القهوه وتيدوزها على الضياف، كلشي ساكت. هذيك لا سيريموني ما كانش مازال دابا في عينيا الله يرحمه برحمه الله. وكنت جالس هكذا، وكل واحد تيعطيه قهوته على حسب الشكل اللي تيشوف فيه البروفيل ديالو. وانا اول مره باش جلست قدامه عطاني القهوه، انا جيت نشربها هكذا ورجعت هكذا لان ما فيهاش حبه السكر. وقبل ما نشربها قال لي شرب كويس الماء بعدا، غسل فمك عاد شرب القهوه. الا ما غسلتيش فمك ما تشربش القهوه، لانه خصك تزول الطيبه ديال الماكله اللي عندك في فمك وعاد ذوق النكهه ديال القهوه. وفي ذاك الوقت ذاك العطور كانت تدوخ ذاك القهوه، وكنت نشوف فيه شي شوفه تنتخلع تقول امو انت تيشرب هادشي مر. بديت تنقيسها مره
بلا حليب بلا هذه، وفيها واحد الكشكوشه من الفوق، وداك الكشكوشه دوغي. J'ai encore le goût de ce café de mon beau-père, Allah yarhamou. Et c'est un café fait avec beaucoup de soin, accompagné toujours, et je ne veux pas faire la propagande des cigarettes, à l'époque, moi je parle des années, il y a 50 ans, accompagné d'une cigarette. Bon, quelle merveille, quelle merveille. Et puis, pour certains, surtout l'après-midi, accompagné d'un morceau de chocolat. طيب ديال الشكلاط تديرو، ولكن ما تديرش السكر. تشرب الماء قبل، او تيمكن لك بعض المرات الا حبيتي تغسل فمك عاود من داك النكهه ديال القهوه تشرب الماء من بعد، ولكن توجور الماء قبل. كيف قال لي وكيف قراني خاي عبد الهادي الله يرحمه حتى هو، لانه دار مقاله على الفن ديال شرب القهوه في الحياه ديال الناس. وهذه القهوه علاش هكذا معشوق فيها؟ هذه القهوه دوزت عليها وعشت بها واديت عليها، كنت غادي نموت بها. الوغ نقول لكم القهوه ديالي كانت 6 الصباح، ما يمكنليش نوض وما نجبرش الترموس فيه القهوه تيفندل وريحته تتعطش من السفلي حتى الفوق، لانه بداك القهوه تنفيق من النعاس وتنكمل. قالوا الله عفا عليا باش ندخل الميضه. دونك النهار اللي ما بقيتش نكمل القهوه ما بقيتش نشرب القهوه، تعطل ديال الميضه. القهوه ديال 6 الصباح، القهوه ديال 10 الصباح في السبيطار، كنا تنقابلوا يعملوا لي فيزيت تعمل 10 الصباح وكلشي تيوقف، تندخلوا لواحد البويت ونشربوا قهوه ونتشوا على راسنا. القهوه ديال 3 الليل في موريتانيا، القهوه موريتانيا في شارع تماره، في 3 الليل تناخذ جوج كيسان شبريين، جوج كيسان وتمشي بهم نخدم، لأنه j'étais un hyperactif, c'est comme ça, je vivais pratiquement, je dormais 6 heures au maximum par jour. Et ben le café de l'agrégation، النهار اللي يجي ندوز ماشي الأطروحة ديالي، جيت ندوز المباراة باش نرجع أستاذ كلية الطب، جابوا لي باش نخدم باش نصوب الدرس ديالي، جابوا لي كاس شبري ديال القهوه. بقيت انا خدام داك 4 ساعات حتى ضربت بابا. دوزت الدرس ديالي هوت للدار، لو كور ما بري حتى جبت راسي في لوبيتال افيسان، والله غدا عندي عاود مباراه اخرى، وربي يسلك وهوت الله غدا باش ندوز المباراه ديالي. سي لو كافي كاتاستروف باسكو il m'a donné une tachycardie، القلب ديالي بدا تيضرب 160 في الدقيقه. لو كافي فيرتيج، القهوه ديال الدوخه عمري ما ننساها. واحد القهوه هنا في عين العوده كنت تنهود مع 4 العشيه، قابط في راسي ولا 6 العشيه قابط في راسي تجيني الدوخه حتى تنحب نموت. علاش ما ديتش الغايه بان كنت نشرب قهوه تما بداك القهوه، وداك القهوه كتجيب لي الدوخه. Le café de Gainsbourg et de Dali, pour ceux qui connaissent. هذاك صبغ الحيوط ديالو بالكحل، البيت ديالي كله مصبوغ بالكحل الحيوط ديالو. وهذاك لو كافي دو غانسبورغ بالاغاني ديالو وما يتبعوني في الحياه ديالي مده هذه 40 عام. وي le café avec la cigarette. Et le moment où j'ai arrêté de fumer, et j'ai arrêté depuis 88, j'ai coupé avec tous les amis qui buvaient le café et qui fumaient la cigarette. Il me fallait 6 mois، لأنه ينقص قدام القهوة ديك الساعة غادي ناخذ الكارو، الكافي رجع بليا. Alors il fallait me sevrer، il fallait arrêter de fumer et arrêter de boire le café. وعادي تندخل شويه بشويه شويه بشويه. علاش؟ نقول لكم علاش، لانه لذيذ، القهوه لذيذه وسميتي ما بديتيولاش الغايه، سميتي التازي موكا، موخا حكم، تازي موخا حكم. وحتى واحد ما عرفش ماء موخا. موخا هي مدينه في العربيه السعوديه، كان جدنا اللي مشى للحج يقول الله يخليك جيب معاك القهوه، حتى بداو يسميو عليه تازي موخا. هذاك اللي تيحب موخا، القهوه ديال موخا. ها القصه ديال موخا منين ما جا.
سي ان سورنون خرج على جدنا لانه كان تيحب القهوه ديال السعوديه. هذه الاولى. وهذيك القهوه كيفاش جبروها؟ كيفاش الناس عرفوا القهوه كاينه؟ اي با سي تري سامبل. كانت القافله تمشي في السعوديه بالجمال وتمشي من واحد الطريق وترجعوا من طريق اخرى. هذيك من تيقطعوا الطريق الجمال تيجيهم النعاس، ومني تيكونوا راجعين تيدوزوا على طريق اخرى تيبداو يعلفوا بشي شجر وما تيديهمش النعاس. الناس بدات تلاحظوا هذه الملاحظه حتى مشاو لذاك الشجيرات وخداو منهم الحبه وكلاوها. تما تبين لهم بانه القهوه ماجيه من ذاك البيع والشراء. والقهوه عندها منافع. ما تنساوش في السبعينات كان عندنا واحد الدواء سميتو لا كافيين. تيجي شي واحد سخفان ولا طايح اللي غادي يداوى عمل له اون كافيين دو كافيين اي بوي سي كوم سا. الوغ القهوه عود في رمضان خلاص مع 4 العشيه دوز قدام باب الحد وجبو تيطحن القهوه تجيك الدوخه اللي كنبلي. واش انا نبلي بالقهوه؟ وي كوم تو بوكو دو ماروكان. كومون جو لا بوا؟ 12 ايام عليها القهوه. القهوه خصها تكون بالرزه. القهوه خصها تكون عندها 3 نيفو. شنو هي 3 نيفو؟ تنقول له صوب لي كافي كاسي وكتيشي في فران تيصوب قهوه كحله وفوق منها الحليب بيض وفوق منها الكسكوشه. ما خصهمش يكونوا مخلطين حتى تيجيبها لي وتنشرب الكسكوشه. الناس ما تيشربوهاش وتنشرب داك الحليبه وعاد تنمشي نغيزها كذا باش تخرج لي واحد الخريطه داك الكاس القهوه. كال ميرفاي. لو كافي كاسي، لو كافي بريزي، لو كافي كوبي، تو سكو فو فولي. هذا القهوه ديال الطاليان لانه شنو هو؟ تتسخن الماء هنا مجد تتحرق على مزال سخونه وتدي القهوه هنا في الوسط سمي مولو ما نطحوناش بزاف. والجهد ديال داك البخار داك الجهد ديال البخار ما تخليهاش تغلى. داك الجهد بالبخار هو اللي تيطلع داك القهوه اللي تتعطيك شي الكسكوشه من الفوق. الوغ هاد القهوه هادي ديال الطاليان ديال الفرنسي تعيطوا لها اكسبريسو. مي اون رياليتي ما كاينش هاد القهوه. ما تنساوش بانه كان لو كافي امريكان. لو كافي امريكان شنو هو؟ هو تاخذ هاد الاكسبريسو وعاد تيكب فوق منه الماء تيغلي باش يزول له داك الكريمه. تيتسمى تيعيطوا له وكلي شربتو في نيويورك تعيطوا له تشلال الجفايف ولا الى لو غو دي شوسيت تقاشر اللي تيكونوا ريحتهم ما في ما يتشرب داك القهوه. وتتباع تما في امريكا تدخل بلا فلوس. تدخل خذ كاس ولكن بغيت تشرب فيها تتغزل لي ذاتي. كاين القهوه ديال لي ترك ديال الاتراك ديال اسطنبول ديال مصر. هذيك القهوه عاود شكل اخر. هذيك تيقبطوا القهوه وتيغليوها مع الماء وتيغليوها مع شويه سكر وتيخليوها ما يقيسوش ما تخلطهاش تيخليها تبقى تغلي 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 وتيخليها حتى تبرد. وحتى ملي تتبرد تيهود داك القهوه تتهود للقاع وتيبقى فوق داك الكشكوشه هي اللي تتشرب. هذه القهوه لو كافي ترك. لو كافي ترك مصوب بالحبوب محروقين مزيان طايبين مزيان وتتكون الغبره ديالها ماشي سمي مولو. نسيتيو واحد القهوه اللي كنت تنمشي نسعاها هكا. لا الله يدعي عليك خبى عليها هاد القهوه لانه هاد القهوه خصها تخبى في الثلاجه. ملي تشريوها عندك تخليوها على برا غير تحلوها باش تبقى عندها النكهه. راه نشوف اجي نوريكم هذيك النكهه ديالها خصها تبقى. تنديروها بمعلقه ديالها هنا وتنديروها مشدوده ملكه في واحد القرعه الزاج وندخلوها للثلاجه وتبقى بارده باش تبقى فيها داك النكهه. وتيمكن لك هذا هو الحل ديالها باش تبقى عندك. الوغ دابا القهوه ديال اللي تتشرب في مكه في المدينه كنت معشوق فيها لانه اول مره ملي مشيت لتما جبرت الناس تيفرقوا الصوم وتيشربوا داك الكويسات ديال القهوه صغيورين في الترموس تيجيب الشوينطه ديالو هاز القهوه وداك الريحه يا خويا تتشقلبني. او بلا حياه بلا حشمه مشيت عند اختي الله يخليك حبيت ندوق القهوه ديالكم انا اجنبي جا وعطاني ندوقها. شنو هو باش يصوبها؟ قلت له